السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم غادي نشارك معكم الراندا، ومن طبيعة الحال اللي كتهم الراندا وبغى يتعلم ويستافد. انا غير بغيت نشارك معكم الرشمه. المهم الراندا اللي كندير عندي هنا اللوايه كنديروا ليها العقيق. كيفاش غنديروا لهاد العقيق؟ المهم تبعوا الطريقة كيفاش باش تعرفوا كيفاش درت لهاد العقيقة. انا هنا باديه، انا دابا بديت ياك. غادي ما نبقاش نضرب في الثوب، صافي غادي نبقى نمشي ونجي في الوسط. كما قلت لكم ما غاديش نبقى نضرب في الثوب، حتى غادي نكون ديك اللوايه. المهم البنات انا غادي نطلع واحد شوية وغادي نوريكم كيفاش غادي ندير لهاد العقيقة باش الفيديو ما نطولوش بزاف. صافي هنا بعد ما طلعت الطلعات اللي بغيت، طلعت اللوايه داك القدر اللي بغيت انا. صافي دابا غادي نجي نلويها على هاد الجهة هادي لهاكا، نعبر القياس في غادي نقبط الخيط هكا، يعني كتعبري على القياس اللي انت بغيتي باش تجيك مقاده. صافي دابا انا غادي نعبرها على هنا هكا. وغادي نزير، درت الغرزه الاولى، درت الغرزه الثانية، صافي غادي نركب العقيقة. هكا هنا كاينه غرزه غادي نضرب هنا، كنفوت غرزه وكنضرب في غرزه. صافي غادي يسالي الاذان وانا معاكم. صافي هنا. فين قلت لكم. صافي شديت فيها الجنب. دابا غادي نجيب القياس فين بغيت انا وغادي نضرب في الثوب هكا. صافي غادي نرجع صافي غادي نضرب في الثوب وغادي نمشي، ما غاديش نبقى صافي غادي نعود نمشي غير في الخوا، يعني ما غاديش نبقى نضرب في الثوب. يعني هنا كنديرو جوج غرزات في الثوب وهنا جوج غرزات صافي، وكنبداو نكونو في اللوايه ديالنا. صافي هنا البنات راه مفهومه الخدمة اللي قلت لكم. غادي نطلع واحد شوية نخدم بحال هكا تنطلع اللوايه ونرجع معكم باش نوريكم الشكل ديال الرشيمه كيفاش كيجي زوين. انا ان شاء الله غادي ندير معكم شكيلات اخرين باللوايانيت، غادي ندير لكم ليها العقيق ونوريكم كيفاش غندير ليه. المهم نتوما غير تابعوا القناة ديالي، انا عندي المهم كنجيب لكم هكاك الطبخ مرة كنجيب لكم المهم الراندا، وكنقول لكم مرحبا بكم كاع اللي شاف قناتي وخلى ليا البصمة ديالو، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. صافي غادي كما قلت لكم نخدم شوية ونرجع معكم. صافي هذا هو الفيديو البنات، ولا الخدمة ديال اللوايه زوينة هكا كتجيب العقيق وكتجي زوينة في نفس الوقت، ودغيا كتطلعيها في الطوق ديالك او الجلاب على الطول ديالها او على الطول ديال القفتان. المهم راه كتجي زوينة هاد الخدمة. المهم اللي زار القناة واللي تفرج في الفيديو حتى لهنا يخلي واحد لايك، تعليق زوين، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.